برحب بحضراتكم مرة تانية. كريستين لاجارد وهي مدير عام صندوق النقد الدولي أصدرت بيان مهم جدا من أيام أشادت من خلاله بتقدم مصر في مسار الإصلاح الاقتصادي، وقالت أنه السلطات المصرية في 2016 قدمت برنامج الإصلاح الاقتصادي، هو برنامج طموح دعمه الصندوق، ومن ساعتها لحد دلوقتي استطاعت مصر ان هي تحقق تقدم كبير في استقرار الاقتصاد الكلي. وقالت كمان حاجه مهمه جدا، قالت ان معدل النمو في مصر اصبح من اعلى المعدلات المسجله في المنطقة بالكامل. وقالت كمان أنه عجز الميزانية يسير في اتجاه هبوطي، وأنه تضخم في طريقه لبلوغ الهدف اللي حدده البنك المركزي مع نهاية عام 2019، وارتفع النمو لأكثر من 5% في العام المالي الماضي. يمكن كمان قالت حاجة مهمة جدا، قالت أن هي هتوصي بالموافقة على المراجعة الرابعة لأداء الاقتصاد المصري، وهو ما يعني اقتراب صرف الشريحة الخامسة من قرض صندوق النقد بقيمة حوالي 2 مليار دولار.